شوف شوف بيستون كيفاش لهنا تنحفر شغل دار ليه. منين هذا؟ هذا gomme. هذا دوكا هذايا les pistons دايرين 0.50، انا كي تقرا تلقاهم 0.50 مكتوبين. حبيت نسقسيك باقي اسلام. هذا marqué ال quatre. est-ce que هادو ما عندهم واحد 8 شهور ولا 7 شهور ولا يبانو قدام؟ يبانو معاودين، هاوليك. هذا واش حبيت نعرف. هاوليك 0.50، تشوف فيها هاوليك. 0.50. هذا دوكا هذا واش دارهولو 0.50، تسمى ال bloc تاعك هذا زادو كبروه شويه، راك فاهم؟ تسمى هو فيه diamètre نقولو 76، رجعت 78، راك فاهم؟ وهادو هما ال défaut تاعهم لهنا، شفتو ما بين ال piston وال piston لهنا رقاق، تسمى واش يدير الشوميزات تسخن بالخف. يمكن على جال هاد الشيء اللي راح لل gomme، يمكن la qualité تاع البيستون يعني ما يحملش السخانه بزاف، كيما يمكن ال tourneur كي يخدم لك خدموا البيستون مزير، parce que لقيت لهنا هادي فيهم تشوف لي هادي شغل واحد اللصقه spéciale، راك فاهم، باش protéger لك ال piston sinon لهنايا هدايا راهي مفاسي، soit ال piston عيان soit l'alésage اللي داروه لك عيان. donc هذا واش لازم دير؟ تدي عند tourneur، اذا لقينا l'alésage تاعو مزير بزاف او يعاود يريكتيفيه لك، parce que كاين chemise وحده لهنا تاع ال quatrième، bon ال quatrième تاعو نوم البارح كاين chemise شغل تكريات شويه، اذا يعاود غير شغل يكلاصيه يسلك، نشرو les pistons deuxième 0.50، خليهم 0.50. اذا قال لك لا لا عيان لازم تشري piston STD، تما يعاود يدير لك chemise لهنا، يعاود يدير لك chemise، يعاود يرجعه لك على حساب diamètre. ما مسحهاش ما بالكش. يا خويا احنا ما نفيريفيو كلش هكذا. la culasse يعاود يجوزها بمسحه، هو يجوزها غير خفيف خفيف، وينحي لك الكيلو هذا اللي درتوه لهنا، عاود نحي الكيلو هذا. شو la calamine داخل هذه كاع الزيت اللي الزبل، راك تشوف فيها زبل داخل. هذا vilebrequin تاعك، هاو vilebrequin، شوف vilebrequin يبان شباب، يبان شباب، بصح نعاودو نكونطروليو. هادي تاع الفابيا، ها انت انا كتبت كلش، les pistons، les soupapes، joint guide، joint culasse، les joints تاع la pipe d'admission، هاهم les تاعك. و la chaîne ما نعاودوهاش. la courroie distribution ما بدلتهاش، انا بدلها profil. قلت من بعد نقول كي يطربق les câbles يا اسلام. لا لا شاع شو l'embrayage تاعك فيه الزيت ليه. ايه تاع البواطه. دوك ما على باليش est-ce que c'est le joint spline لهنا يجي هنا تاع البواطه ولا بالك parce que كانت عندك la fuite طالمي من تحت. انا دوك نقوها منا ن vidanger الزيت تاع البواطه نعرف. اذا لقيت الزيت تاع البواطه ناقصه لازم تروح البواطه تكونترولا، فيها واحد joint spline يجي لداخل. ايه هذه اللي عاودتها في عاودتو joint spline. ايه عاودتو في ايه ما لا يمكن joint spline ما خدموهولكش مليح يا اخو.